السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم. اليوم برحب فيكم جميعا بمتابعيني الجدد. راح أعملكم اليوم أكلة كتير طيبة ومن أروع وأشهر الطبخات الحلبية القديمة، وهي السندوانات أو الأبوات، وبمصر بقولوا لها الممبار. راح نرجع شوي للسندوانات. عندي كمية وفيرة، الصراحة ما في عيار محدد للأبوات لأنه هن بيجوا حسب الحجم، ومنهم الأطول ومنهم الأقصر وفي منهم الأعرض، وكمان هن النوعين بيجوا البقر والغنم. هلا أعطيتكم هيك لمحة بسيطة وعرفتكم على السندوانات. أول شي هي مرحلة التنظيف. أنا نظفتهم كتير منيح بالخل والملح وملح الليمون ونقعتهم بالمطيبات. بالنسبة للمطيبات حطيت قرنفل وورق غار وزنجبيل وليمون مجفف، وحطيت كم حبة هال. حاليا هيك خلصوا المطيبات، رح ننتقل للرز. غسلت الرز كتير منيح، حطيت لكل كيلو رز 300 جرام حمص مسلوق، وكمية الحمص حسب الرغبة. بالنسبة للحمص نقعته بالأول، فقط عفته تقريبا ليلة كاملة بدون سلق. هو رح يكمل استواءه بقلب السندوانات. هلأ ضفت الحمص فوق الرز مع الملح ومعلقتين بهار ومعلقة زنجبيل مطحون، وهي اختيارية. وبالنسبة للحمة والدهنة حطيت نص كيلو لحمة ونص كيلو دهنة، وانتو حطوا الكمية اللي انتو بتحبوها، بس لازم الدهنة تكون وفيرة حتى يطلع الرز طري وبشهي. خربطهم كتير منيح وصاروا جاهزين. هلأ مرحلة الحشي. صفيت السندوانات من المي، الصراحة هي طويلة كتير ما شاء الله، عندي هذا القمع، لكن بالبداية استخدمت الطريقة التقليدية، وبعدين بلشت أحشي بالقمع مثل ما هو موضح عليكم بالفيديو. بالنسبة للقمع لقيته أنا أسهل وأسرع، وأنتو اختاروا طريقتكم المفضلة. لاحظوا وأكدوا بالفيديو مشروح كتير، وإن شاء الله رح تستفيدوا ورح يعطيكم نتائج رائعة. هلأ رح مسدهم كتير منيح، ولازم يكون الحشي ارتفاع حبة الحمص حتى يطلع الرز مفلفل، والحجم تختاروا أنتو مثل ما بتحبوا. رح بلش بالتربيط. رح أبدأ من راس القباوة والحجم وسط، أنا ربطته. غسلت القباوة من الرز العالق فيه، رح كفي الكمية وأرجع لكم. وهي كميتي صارت جاهزة وما شاء الله صارت روعة. حضرت ماء مغلي، حطيت شوية ملح وبلشت أضيف السندوانات شوي شوي، ولازم يكون الوعاء واسع، ولازم تحطوهم بشكل دائري. هاي الطريقة حتى تحفظوا إنه الرز ما يطلع وينزل بقلب المي. ما لازم أبدا الكمية تتراكم بقلب الماء حتى ما يفرط. حطيت المطيبات، ويا سلام على روايح الوصفة. حطيت ورق غار وبصل كبيرة وحبهال وحبتين لومي. غطيت الطنجرة لحد ما تغلي، ولميت الزفرة بشكل كتير منيح حتى ما يطلع عليها أي زفر أو أي طعمة ما طيبة. هلأ المفاجأة، رح أحضركم المقادم وأفرجيكم الطريقة السهلة، وما بعرف إذا أنتوا بتحبوهم أو لا. العائلة عندي كتير بتحبها، وهن كتير سهلين وطيبين. نقعتهم بالمي والملح، وبلشت أزيل الأوساخ العلقانة بالسكينة. هذا بيكون من أسهل الحرق. مثل ما بتعرفوا بالنسبة للمقادم هن بيكونوا فيهم أحيانا أوساخ أو شعر، وما بتنزال إلا بالحرق، لكن بعد الحرق لازم تنقعوهم بمي نظيفة بهالشكل. أنا نقعتهم بمي نظيفة وأحطهم بالسكينة بشكل كتير منيح حتى أزيل كل الأوساخ السوداء منهم. ما شاء الله صارت الماء بتشهي وصافية مثل الزلال. أهم شي بهالأكلة النظافة، هي والأبوات أهم شي يكونوا نظيفين كتير كتير. رح أطبخن هلا بطنجرة الضغط. بالنسبة إلي هي بكون إلي أسرع، وكمان بيصير بطنجرة عادية. غليت المي وحطيتهم، وهلا رح أعطيكم سر النكهة. رح أحط قشر برتقانة وورق غار وحبات قرنفل وحب هال. بالنسبة لقشر البرتقانة رح يعطيها طعم كتير كتير طيبة، ويشيل منها كل الزفرة، ويشيل منها طعمة الزنخة. وألف شكر لخالتي العزيزة، هي اللي عطتني هالسر، وهذا السر رائع اللي رح يقلب موازين المقادم. غطيتهم على نار لحد ما يغلوا، لميت الزفرة وضغطت الطنجرة، ويلا على مرحلة الاستواء. رح أرجع للأبوات وألم الزفرة أو الرغوة بهالشكل. رح أغطيهم. أنا حطيت النار على أقل من الوسط، ما لازم تكون النار واطية كتير ولا عالية كتير حتى ما يفرطوا معكم. حطيته لمدة ساعتين، وهلا وصلوا نص مرحلة الاستواء، ويا الله على الروايح، وأنا بسميها أكلة النظافة. استووا الأبوات لليوم. هلا رح خبركن النتائج الرائعة.
صارت القباوة طرية وصار الخيط يقطع وهيك استوت وما شاء الله. ورح أرجع للمقادم وبسم الله شي بجنن. استوت على الآخر والنظافة لا توصف والعظم انفصل عن اللحم. هلا رح اقلي الابوات بعد ما بردوا بحرارة المطبخ، وهي الطريقة اختيارية. حطيت بالمقلاية سمنة وكمان زيت بيصير. غطيتهم كتير منيح لأنه الرز رح يطقطق معكم، ويا سلام على التحريكة وصوت التقلاية. الضيوف عندي ما عادوا يستحملوا وهلأ صاروا جاهزين وتأمروا. هلا رح أحضر معكم الصوص طبعا هي المرقة، وهي اختياري شلون بدكم انتو بتحبوا تحضروا. وفي ناس بياخدوا معه بيكبوا المرقة وبياخدوا لبن وثوم بيحطوا معه. بالنسبة إلي رح أعطيكم طريقتنا الصحيحة. حطيت مرقة المقادم وبيصير كمان مرقة الأبوات، حطيت ليمون وثوم ورشة فليفلة حمراء، وصار شي ناهي وتعطلت لغة الكلام. وبالنسبة لجملتي الشهيرة وأحلى شي هي النهايات السعيدة. يلا لايك وشير وتعليق، وصدقوني الفيديو بيستاهل 1000 لايك، ولأنه تعبت فيه كتير وقدمت لكم فيه كتير أسرار حلوة. وألف سلام من مطبخ سهام، وإلى اللقاء مع وصفة جديدة.